وعلاش تحلف تزعف وبالخف تتقلق؟ سليم دارها بيك يبغيك راهو ينرفي فيك. علاش تحلف تزعف وبالخف تتقلق؟ سليم دارها بيك يبغيك راهو ينرفي فيك. قسما بالله غير انت caméra cachée في البلاد TV، ريح مبرونشي معانا ما تكرهشي. أعزائي المشاهدين، صحة فطوركم، مرحبا بكم في عدد جديد من الكاميرا الخفية وعلاش تحلف. تخيل أنك في يوم من الأيام تطيح في موقف كيما هذا، كيفاش راح تكون la réaction تاعك؟ سليم، ça va؟ سلامة، ça va، لاباس؟ لاباس. شنو خويا؟ 1000 جوزي جوزي، تحطي شهر ولا هنا قاعدين تما. عيط لك تليفونك مغلق. هكاش منها. الله يسترك خويا العزيز، على خير. هادي charge هادي. سليم جوزني بالخف، راني مقريه في ال train. دوك تمتم rapidement جوزي. هاي مقريه في ال train. نقبلها اخو، لا نقبلها كاع. تمتم rapidement. لا لا، اسمح لي خويا، فوتني هنايا صح. لا لا امك خويا، كان شاورتنا بالك فيها سلاك. تاو علاه خو، حقرة هذه. وكان شاورتنا بالك فيها سلاك. خو جا زوج رجال خو، ما شفنا شي. كيف؟ ما فيها والو هذه. ما فيها والو هذه، ما كاينش كيفها كاع هذه. خلاص خويا، c'est bon، راح نجوز لك، c'est bon. ايه جوز لي خو، بلا مزيان. خويا دقيقة باك نجوزها rapidement. ها؟ طيب اكون في. خلاص اروح نجوزك، اروح. لا لا لا. يا فهميني، ارواح ولا غير تجي. بس علاش زعف جيت قبلك؟ مي قبلي جيتي قبلتي. قبلك. لا لا. يا ودي كيف كنتي قطعتي ديالك؟ لا لا، قبلك. جات قبل وحب يجوز قبلها. لا لا. لا لا، ما جاتش قبلي خويا، لا جات قبلي. الله يهديك مدام. الله يهديك انت. الله يهديك مدام. normalement ديري الصف منا، ماشي. علاش ندير الصف؟ راني مقريه في الطريق مدام. لا لا. انا وحنا ولا مقارين هنايا. لو كان جيتي قبلي تفوتي منا، ما تفوتيش منا وتدخلي direct عندي لهنايا. عيط لك في التليفون وما رفدتش عليا التليفون تاعك وطافي. علاش ما تخليش دخلي هاد الهدف؟ يا ودي خليني ما تخليش واحد يهضر هضره خاطئه. فوتي رحم بابا. جاية تهضر. فوتي. الله يهديك انت اختي. سمعتي؟ فوتي دوك هنايا. لو كان فوتها هي قبلك. لو كان فوتها هي. والله ما تفوت قبلي. ها يا سيدي، قسما بالله ما تفوت قبلي، ونعرف واش نعرف. والله العلي العظيم. ها يا سيدي. 5 دقائق نفوتها. قلت لك والله ما يفوتها، فهمتني؟ والله ما كنفوتها قبلي. ينحي. والله ما كنفوتها قبلي. انا remarqué. قلت لك خويا ايه 5 دقائق. قلت لك والله العظيم ما تفوت قبلي. صدقني غير تفوت قبلك. ها؟ تفوت قبلك. ايه خليها، والله غير احبسها. ينحي الشركة ديالك. والله خليها هكذا الشركة وما تمسنيش. انا خدام، انا خدام. والله خدام، انا ثاني خدام. ما تلعبش بيدك خويا، ما تلعبش بيدك. بالك توشيها، بالك توشيها. جات قبلك جوز قبلها، توشيها توشيها. شوف نحيدك. توشيها. نحيدك. انا خدام. والله ما يفيتها قبلي. ها يا سيدي، بالله قسما عظما ما يفيتها قبلي. جيت قبلك خويا. والله ما كيفيتها قبلي. ها يا سيدي. علاش راك تسوق؟ والله ما كيفيتها قبلي. علاش راك تصبح؟ نقول لك حاجة، والله العلي العظيم فوتها قبلي. ودير واش حبيت. فوتها قبلي. انت مش فايت عندي. خلاص فوتها قبلي، ما فوت عندك، فوتها قبلي. ايوا ورا الاخر تاعكم. انا ولا بصح انت مش ديما. يا محمد شو اشك تعيط دورت بيا؟ قلت لك والله العلي العظيم ما تفوت قبلي. تفوت قبلك، راك تعيي في روحك صاحبي. لا انا تعيي في روحي. عيط المسؤول تاعك، عيط المسؤول تاعك. اسمع دوك نشكي بيك، ما خليتنيش. اشكي بيا، اشكي بيا normal. عيط la police، عيط les gendarmes. لا لا، اشكي بيك هنا في الادارة. عيط للادارة. خويا العزيز، هذه راح تجوز قبلك. لا لا ما تفوتهاش. راح تجوز قبلك. ما تفوتهاش قبلك. نحيدك نحيدك. شوف قلقتني على بالك. نحيدك، ما تقلقنيش بزاف، سمعتني؟ راح تجوز من هيك، ما تجوش من لا لا هنا انا جيت قبلك هنا. يا نحيد، شو تعيي في روحك. نعيي روحي normal، انا مش خدام، راني قاعد نعيي في روحك. ايه انا راني مانيش خدام كاع. نحي له، نحي له. ما تدخلش روحي مع دوكا، دبر راسك معاه. واش راك حاب؟ واش راني حاب؟ نفوت الاول. خلاص دوك نفوتك، حط لها دوك نفوتك، حط دوك نفوتك. يا ودي قلت لك انا نفوت. حط دوك نفوتك، كيفاش نفوتك؟ كيفاش الحبر يفوتوا؟ اصبري. ولا جيت قبلك شدي راني شدي يرحم مقريه في بابك. الطريق ما شدي يرحم عجبنيش. بابك. يرحم بابك قلت لك ها. خويا. انا قلت لك يرحم بابك شدي. هاي مقريه في انا الطريق. خلينا مقري في الطريق. لو كان راني رحت على بالك. يا حسرة. هاك سليم هاك. تمتم rapide. يا ودي ريح. 5 دقائق 5 دقائق. شدي شدي. اصبر اروح تخلص انت. لا ما خلصت. دخلت كاع خويا دخلت. فوتي انا. يصبر دوك نفوت. يا ودي فوتي والله قلت لك نقول لك اقسم بالله العلي انا حلفت لك والله. صح نديروا حاجة شابه، نديروا حاجة أيوة. شابه. اجي نقول لك حاجة. اجي اجي. واش؟ caméra cachée خويا انا نقصر معاك. اسمع قصرنا معاك. يا سيدي انا قصرنا منا يوم les hommes بصح قال لك والله ما تجوز. والو علاه. علاش تحلف تزعف وبالخف تتقلق؟ سليم دارها بيك يبغيك راهو ينرفي فيك. شو هذيك السنيقه هذه؟ هاي les cadeaux تاعك. قول لهم صحة فطوركم صحة رمضان. صحتكم صحة ربكم. علاش تحلف تزعف وبالخف تتقلق؟ سليم دارها بيك يبغيك راهو ينرفي فيك. مشاهدينا الكرام ما تزابيوش لانه هناك client واحد اخر نشوفوا la réaction تاعو ولكن بحكاية مختلفة. ابقوا معنا باش نشوفوا ردة فعل هذا الزبون. نعم دقيقة اسمح لي. L'équipe كيما راكم تشوفوا deux jumeaux الله يبارك. او خرج الاول وال deuxième دوك يدخل يهبلهم. حبيبي هبلهم. الحليف. D'accord الحليف. هاي اتكل على الله. بلونا يا جاتك يا خو 1313. خلصني قبل ما عطيتك 150. ما عطيتنيش. عطيتك 150. حق ربي ما عطيتني. والله العلي العظيم ما شديت. والله العلي العظيم ما شديت دراهم يا اخو. تكذبني في وجهي. والله ما شديت دراهم يا اخو. يا قلت لي دوك حق ربي ما شديت دراهم. خلاص ما تبرش. جيب الشيف. عطيت له 1500 1500 دينار. قلت له 1500 قال لي دوك نجي. ايه كيفاش قال لي دوك نجي؟ قال لي دوك نجي. ما ديتش خو ما ديتش ما شديتش دراهم. ها وال bon مازالوا يا خو في الماشينه يا خو. سبحان الله. جاي يرفد السلعة ما ترفد السلعة يا خو. 1500 دينار قلت لي جاتك 131000. يا سبحان الله. دراهم نديرهم في la caisse خو. عطيت له 150 اقسم بالله عطيت له 150. سالم حق ربي ما عطاني يا اخو والله العلي العظيم. ها وربي راه شاهد والله. سبحان الله سبحان الله. انت كيفاش عطاك دراهم؟ والله ما عطاني. ما تحلفش والله. حق ربي ما عطيتني. والله العلي العظيم ما عطيتني. محسوب انا من كذب. شوف انا والله العلي العظيم ما شديت دراهم. والله ما شديت دراهم. عيط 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 عيط. C'est pas normal هكا. والله ما شديت دراهم. انا قلت لي رايح ودوك نجي. صح انا قلت لي رايح ودوك نجي. انا قلت لي عيطوا لي دوك انا رحت وعاودت وليت. صافي اللي مهبوش دراهمك. شحال والله العلي العظيم عطاني دراهم يا اخو. لا قلت لك انا راني غالي انا كاني مشتري هنا. اقسم بالله 350 اقسم بالله 350. C'est bon c'est bon تحكي لي. علاش تحلف تزعف وبالخف تتقلق؟ سليم دارها بيك يبغيك راهو ينرفي فيك. ما تقلقش هذا cadeau ديالنا. حيدرت لنا قيس ما قلقناكش في la caméra. درت لنا Voilà قول لهم صحة فطوركم وصحة فطوركم وصحة رمضانكم. جوج قناة البنات ان شاء الله. ان شاء الله ان شاء الله. ربي يحفظك. يسلمك.